تصادف اليوم الجمعاء الذكرى العاشرة لرحيل أمير القلوب الشيخ جابر الأحمد الجابر صباح طيب الله تراه والذي مثلت فترة حكمه مسيرة حافلة بالإنجاز والعطاء على مدار 28 عاما حفر خلالها ذكرى لا تنسى في قلوب أبناء الكويت في مثل هذا اليوم منذ عشرة أعوام فقدت الكويت أبا وحاكما عادلا وأميرا للقلوب المغفور له بإذن الله تعالى الشيخ جابر الأحمد الجابر الصباح حيث تمر علينا اليوم الذكرى العاشرة لوفاة أمير القلوب الذي كان له أثر بالغ في أبناء الكويت والمنطقة العربية والعالم أجمع عشرة أعوام على وفاة من بايعه الكويتيون أميرا لقلوبهم قبل أن يكون حاكما لبلدهم عشرة أعوام وما زالت كلماته رحمه الله تسكن في القلوب وترن في الآذان معلمة للأجيال منيرة للدروب عشت أعوام غاب فيها الوالد الراحل عن المرأة بجسده لكنه ما زال حيا بإنجازاته وأعماله التي ستبقى أبدا شهدة على جابر الخير فالذين عرفوا سيرة الراحل العطرة من الأمم الأخرى يعرفون أنه كان رجلا كبيرا بكل ما تعنيه الكلمة من معاني ودلالات ثمانية وعشرون عاما قضاها في سدة الحكم وقبلها سنوات عديدة في مسؤولياته الوطنية أحب الراحل الكبير الكويت وأهلها حبا خالصا فبادلته الحب والإخلاص وكان وفيا لأمانيها وتطلعات شعبها فبادلته الوفاء والولاء وبقي رحمه الله يتحمل الأعباء والمسؤوليات طوال فترة حكمه التي امتدت منذ آخر يوم في عام سبعة وسبعين وحتى يوم رحيله وبذل الأمير الراحل كل جهده من أد تقدم وازدهار ورفعة الوطن ورغم الظروف العصيبة التي مرت بها البلاد وكانت أصعبها فترة الغزو العراقي الغاشم على دولة الكويت حتى وصلت الكويت في عهده الميمون إلى ما وصلت إليه من مكانة محمودة لدى دول العالم أجمع واحتلت مكانها اللائق في المجال الدولي الأمير الثالث عشر لدولة الكويت كانت فترة حكمه حافلة بالإنجازات العظيمة التي يشهد لها كل مواطن كويتي كبيراً كان أم صغير فأحدث العديد من التطورات التي استطاع من خلالها أن تصل الكويت لمكانة رائدة في شتى المجالات سواء اقتصادياً عمرانياً وسياسياً وحتى اجتماعياً كان يلقبه أبناء الوطن ببابا جابر وذلك لأخلاقه الحميدة وتواضعه ومعاملته الرحيمة مع أبناء شعبه فهو فعلاً كان مثال الأب الذي يحتوي أبناءه ويلتف حولهم لحمايتهم والارتقاء بهم عالياً ليوصلهم إلى بر الأمان ويبقى يوم الخامس عشر من يناير ذكرى محفورة في قلوب الكويتيين حيث يعجز اللسان عن التعبير عن المشاعر التي يحملها أبناء الكويت لأمير القلوب اللهم اغفر لأمير القلوب جابر الخير وارحمه واسكنه فسيح جناتك ترجمة نانسي قنقر